مباراة كانت متكافئة، يعني ما كانش شفناش فرص كثيرة. على العموم يعني كانوا فريق، يعني فريق النصر يعني كان استحواذهم اكثر منا، لكن احنا لعبنا بطريقة اللي نقدروا نخرجوا بها يعني بتعادل او فوز. جينا هنا من الاول يعني بطريقه، لعبنا بطريقة تعادل او فوز كما شاهدتوا. يعني اليوم تقريبا لعبنا تشكيله ثانيه، تقريبا 37 لاعبين اللي ما شاركوش كثير. على العموم المردود تاعهم كان جد ممتاز، كان انضباط كبير من ناحية خاصة التكتيكيه. حافظنا على الشباك تاعنا، خلقنا بعض الفرص اللي كنا قادرين نسجلوا منهم. على العموم انا راضي على الاداء تاع اللاعبين تاعي، راضي على النتيجة. المباراة يعني من الاول يعني ما كانتش عندها اهمية كبيرة كما راكم تشوفوا، ما كانتش عندها اهمية كبيرة من ناحية اهمية النقاط تاعها او ترتيب المجموعه، لانه فريق النصر راح يبقى متصدر مهما كانت النتيجه، كذلك احنا راح نكونوا وصيف مهما كانت النتيجه. اذا كانت مباراة تحضيرية تقريبا لمباراة الكاس، حضرنا من خلالها مباراة الكاس اللي يعني اهدافنا يعني كبيرة وطموحاتنا كبيرة في هذه المباراة هذه. نتمنى ان شاء الله نقدموا مباراة احسن من هذه ان شاء الله في مباراة الكاس، ويكون التاهل حليفنا ان شاء الله.